بسم الله الرحمن الرحيم. الله. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها أحسنت ما شاء الله، جميل عليك. ما شاء الله ما أكثر ما يقول. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها. ما شاء الله. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها الله جميل جدا ما شاء الله، افتح عليك. والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. الله. قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. الله، مقام نهاون جميل جدا ما شاء الله. كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها. الله نعراي تكبير. ما شاء الله جميل جدا ما شاء الله. नीचे रख दो, पेशेंट को डिस्टर्ब ना करें, वक्त कम है. فكذبوه فعقروها. الله. فكذبوه فعقروها فدمدم